السلام عليكم طلاب المرحلة الخامسة. اليوم راح أشرح لكم lecture 8 اللي هي hypothalamus and pituitary gland. اليوم 16 آذار 2020. فخلينا نشوف بالبداية وين موقع الهايبوثالاموس والبيتوتري جلاند من الهيد. هذا هو الهيد، هذا هو البرين، هاي هي الهايبوثالاموس وهاي هي البيتوتري. ولو ناخذ هذا الماجنيفايد شوت حنشوف أوضح. هاي هي الهايبوثالاموس وهاي هي البيتوتري جلاند. البيتوتري جلاند يعني بيها جزئين، الانتيريور بيتوتري والبوستيريور بيتوتري. طبعا هي الانتيريور والبوستيريور are pituitary لكن they are distinct functionally and developmentally، يعني يختلفون من حيث الفانكشنز، يختلفون من حيث developmental development of their tissues. فلكن اثنيناتهم are controlled by the hypothalamus. فخلينا نبدي أول شيء posterior pituitary gland اللي هي الأبسط تعتبر من الانتيريور. posterior pituitary gland شنو هي الهرمونات اللي هي secreted from the posterior pituitary؟ هرمونين اللي هما الانتيديوريتك هرمون ADH اللي هو اسمه vasopressin، واسمه الثالث arginine vasopressin اللي هي AVB. فعنده 3 أسماء هالهرمون هذا، وهم اثنيناتهم are peptide hormones. الهرمون الثاني الأكسيتوسين، همينه peptide hormone وهمينه secreted from the posterior pituitary gland. They both synthesized in the hypothalamus، أو يعني هم أصلا synthesis مالتهم يصير بالhypothalamus، لكن بعدين ينتقلون للhypothalamus by carrier proteins اللي هي اسمها neurophysins. هاي carrier proteins ينقلون الأكسيتوسين والفازوبريزين من الهايبوثالاموس يوصلوها وين؟ للبيتوتري ستاك، إلى ساق البيتوتري، وبعدين يروحون للبوستيريور بيتوتري، وهناك stored، هناك ينخزنون لحد ما يجي الوقت to be secreted. نيجي على الانتيديوريتك هرمون اللي هو الارجينين فازوبريزين، اللي هو الفانكشن مالته شنو هو الفانكشن مالته؟ انه يسوي enhancing للwater absorption from the collecting duct in the kidney. وحكينا عن هالشي سابقا بالمحاضرة السادسة اللي هي كانت محاضرة الكدني، حكينا بالتفصيل الممل عن النفرون، وحاليا المفروض احنا نعرف وين صاير بالضبط collecting duct وشون يصير reabsorption of water from the collecting duct. المهم انه الانتيديوريتك هرمون هو يسوي enhancing reabsorption of water from the collecting duct, so decrease the volume of urine, excreted urine. اوكي، الهرمون الثاني اللي هو الاكسيتوسين، هذا شنو الفانكشن مالته انه هو control the ejection of milk from the lactating breast. اوكي، كنترول انه سريان الحليب من اللاكتيتنج glands باللاكتيتنج breast، وهو ايضا له دور بالinitiation of uterine contraction يعني within the labor، يعني خلال البيرث، خلال الدليفري، خلال الولادة يكون له دور انه يبدي تقلصات الرحم يعني بالمخاض، أو حتى يستخدم، لكن هو حتى لو ما موجود يصير عند بعض النساء يصير أكو يعني تقلصات ومخاض عادي. وبعض النساء اللي يتأخر عندهم الطلق يعني يعني ينطوهم injection oxytocin حتى to induce labor، to induce حالة الطلق والولادة. طبعا هذول الاثنين الهرمونين طبعا هم synthesized قلنا in hypothalamus. اوكي، مادام هما synthesized in the hypothalamus، كل واحد synthesized in
different nucleus. مثلا ال ADH antidiuretic hormone synthesized in the sebaceous nucleus اللي هي هاي بالهايبوثالاموس، بينما الأوكسيتوسين synthesized in the paraventricular nucleus اللي هي هنا. اوكي، وبعدين قلنا يروحون ويا الكارير بروتين اللي هو نيوروفيزن وينزلون للبوستيريور بيتوتري جلاند وهناك يصير لهم ستورج. تمام. اوكي، هسه نيجي على الانتيريور بيتوتري هرمونز. احنا عرفنا انه there is a direct connection between the hypothalamus and the posterior gland, posterior pituitary gland. لأنه أصلا هم الهرمونين اللي secreted from the posterior pituitary gland هم أصلا synthesized in the hypothalamus. أوكي. فبالنسبة للanterior pituitary gland الوضع مختلف. There is no direct connection between the hypothalamus and anterior pituitary gland. لعد شلون يصير التواصل؟ by synthesizing and secreting small molecules. small molecules اسمها regulating hormones, regulating factors. high regulating hormones هي أما stimulate the secretion of the hormones from the anterior pituitary gland or block يعني inhibit the secretion of the hormones from the anterior pituitary gland. اوكي، شلون يصير هالشي؟ يصير من خلال انه releasing hormones هاي تجي عن طريق البورتال سيستم، عن طريق الهايبوثالاميك بورتال سيستم اللي موجود. فهو بالبداية يكون واحد البورتال سيستم مال يعني الهايبوثالاموس، بعدين بالساق هنا بالساق البيتوتري ينقسم إلى جزئين، جزء خاص بالبوستيريور وجزء خاص بالانتيريور. أوكي، فالجزء الخاص بالانتيريور هو اللي ينقل الريليزنج فاكتورز اللي هي جاي أو الريليزنج هرمونز اللي هي جاية من الهايبوثالاموس. أوكي، وين رايحة حتى تسوي regulating either stimulation or inhibition إلمن للsecretion of the anterior pituitary hormones. أوكي، فمثل ما نشوف هنا طبعا هاي الفقرات هي ما مطلوبة منكم، يعني هاي الفقرات أنا مخليتها بس للتوضيح. أوكي، فمثل ما تشوفون هنا قبل شوية قلنا إنه ال ADH ينفرز من وين؟ من السبروتيك نيوكلياي. طبعا هاي النيورونز بالسبروتيك نيوكلياي. تشوفون هاي الكلمة نيوكلياي يعني جمع نيوكليوس. عادة هاي الإي اللي بالنهاية ترمز للجمع. glomeruli أخذناها يعني بالكدني، يعني هواية استخدمناها باللكتشر مال الكدني. glomeruli هي جمع glomerulus. لوساي هي جمع لوكاس موقع، وهكذا مرات يجي A بالنهاية، الكلمة نهايتها A ويكون معناها جمع، مثل لومن جمعها لومينا، سبكتروم جمع سبكترا، وهكذا. يعني هاي بس مجرد انه صارت قدامي فحتى يعني منشنت لكم عليها. فهنا فالتحكم هنا الكنترولينج حيصير شنو؟ من خلال بالنسبة للانتيريور من خلال انه الريليزنج فاكتورز او الريليزنج هرمونز اللي تجي من الهايبوثالاموس، وين تروح تتحكم أو control the secretion of the hormones from the anterior pituitary. اجوا جماعة الاميونوهيستوكيمستري قالوا احنا نريد نشوف السيلز بالانتيريور بيتوتري جلاند هي نفسها لو لا، فسووا diagnosis، سووا اختبارات تيست.
شافوا إنه استجابة الريسبونس مال السيلز اللي هي موجودة بالانتيريور pituitary gland are different بالنسبة للستينينج. فأكو السيلز مثلا استجابت للأسيدز للبيسز، هذا يعني موضوع ما بدي أدخلكم بيه، لكن على أساس هالشي، على أساس الستينينج reactions سووا categorization علما للسيلز اللي هي موجودة بالانتيريور pituitary gland. فصار عندنا 3 category of cells: acidophils, basophils and chromophores. acidophils طبعا هي هاي البينك cells البينك، بينما البيزوفيلز هاي البيربل، والكروموفوب هاي اللي هي تكون وايت يعني pale color، تاخذ البيل color، هاي المنطقة كروموفوب. نجي على الأسيدوفيلز. الأسيدوفيلز نفسها بها 2 kinds of cells. الأول هو اللاكتوتروفs اللي هو secrete البرولاكتين. الثاني السوماتوتروفs اللي هي secrete السوماتوتروفين. السوماتوتروفين هو نفس الجروث هرمون. وده تشوفون أنا شنو أقول؟ سوماتوتروفين secreted from somatotrophs. إذن التروف معناها cell، بينما التروفين معناه هرمون. تمام؟ و these two hormones يعني البرولاكتين والجروث هرمون اللي هم secreted from the acidophils يروحون directly affect the peripheral tissues، يعني يشتغلوا ما عندهم target endocrine gland، يعني مو مثل ال other hormones اللي هسه راح نجي نحكي عنها اللي بالبيزوفيلز. لا، هذا مثلا الجروث هرمون يروح يأثر على كذا تشو كذا organ. نفس الشيء بالنسبة للبرولاكتين. بينما أما بالنسبة للبيزوفيلز فهنا هي عادة يكون الميكانيزم اوف اكشن انه هي عندها targeted endocrine gland تأثر عليها. اوكي، يعني مدى تروح تأثر على كل ال peripheral tissues مثل الأسيدوفيلز لا. والبيزوفيلز هنا have 3 types of cells اللي هي corticotrophs اللي هو synthesized large polypeptide اللي هو حيكون precursor إلمن precursor للadrenocorticotropic hormone ال ACTH، وبعد حيكون precursor للبيتا لايبوتروفين. إذن there are 2 hormones are secreted from the corticotrophs اللي هو ACTH والبيتا لايبوتروفين. بالنسبة للادرينوكورتيكوتروفيك هرمون احنا كنا نعرف انه هو stimulate the synthesis and secretion of the steroids secreted from the adrenal cortex such as cortisol. بس طبعا other than يعني away from aldosterone، ما له علاقة بالالدوستيرون، لأن احنا نعرف انه الالدوستيرون is regulated or controlled by renin، والrenin aldosterone system احنا تكلمنا عليه سابقا بالكدني chapter بالlecture الصور 6. اوكي، بعد شنو الفانكشن اوف adrenocorticotropic hormone؟ هو عنده فد activity معينة اللي هي melanocyte stimulating activity. اوكي، يعني increase the synthesis of melanin. لذلك عادة elevated ACTH in blood is associated with pigmentation، يعني هذا السمار اللي هو الميلانين الزايد. بالنسبة للبيتا لايبو تروفينز فهاي شنو؟ هاي تكون inactive until إنه converted to endorphins، والendorphins هي neurotransmitters وتكون have opiate like effect، يعني فالتأثير يشبه تأثير المنوم، لذلك هي help to control pain. إذن
هاي تو عندنا two hormones secreted from corticotropes اللي هما adrenocorticotrophin والبيتا لايبوتروفين. نيجي على ال second type of cells in basophils اللي هو gonadotrophs. gonadotrophs secrete gonadotrophins. gonadotrophin يعني على اسم السيل gonadotrophin على اسم الجونادوتروفز اللي هي منو الجونادوتروفين اللي هي follicle stimulating hormone FSH and luteinizing hormone LH اللي هذول شنو شغلهم act on the gonads الأوفري in female and the testes in male. okay. بالنسبة للthird types of cells اللي هي thyrotrophs اللي هي secrete the thyroid stimulating hormone TSH اللي هو همين اسمه الثايروتروفين after the name of the cells. ثايروتروفين جاي من الثايروتروفs. شو يسوي هذا الثايروتروفين أو TSH؟ act on thyroid gland. هذا يعني معروف. طبعا كل هذول الهرمونز all these hormones اللي هم secreted from the basophils عندهم two subunits ألفا وبيتا. الألفا هو similar بيهم كلهم. البيتا يختلف. والبيتا هو اللي control the receptor recognition لأن كل هرمون عنده فد receptor. فالريسبتور recognition مسؤول عنه البيتا لأن هو اللي يختلف بيهم. وبالتالي هو مسؤول عن specific biological activity of each hormone. بالنسبة للنوع الثالث السيلز النوع الثالث اللي موجودة بالانتيريور بيتيوتري جلاند اللي هي كروموفورز واللي كان يعتقد انه هي inactive لكن اجوا يسووا يعني بحوث لقوا انه عندها هي تمتلك secretory granules لكن شنو تفرز بالضبط يعتقد انه هي تفرز انه البرولاكتين. اوكي يعني معلومات كلش مقتضبة عن هذا الجزء اللي هو الكروموفورز. اوكي فصار عندنا هسه احنا تكلمنا عن 3 kinds of cells in anterior pituitary كل وحدة وشنو اللي هي الهرمونات اللي تنفرز من عندها. هسه نيجي نشوف شلون يصير ال controlling of anterior pituitary hormone secretion. مثل ما نشوف هنا بهذا الفيجر هاي هي الهايبوثالاموس هاي هي الانتيريور بيتيوتري البوستيريور بيتيوتري. الريجوليشن حيصير او الكنترولنج هنا اللي حنحكي عنه هو بس فقط على الانتيريور لان البوستيريور هي اصلا يعني مسيطر عليها تماما ومباشرة من الهايبوثالاموس. حكينا عن الاوكسيتوسين والفازوبريسين. هنا إذن الهايبوثالاموس والبيتيوتري gland in general are affected by emotions اللي هي جاية من our thoughts هي اللي تحدد الemotions مالتنا. stress drugs these three factors affect directly على الهايبوثالاموس وبالتالي على البيتيوتري. الإيموشن يعني نقصد بها psychological effect يعني بينما هنا الدراج والستريس حيكونون physiological factors. اوكي فخلي نفرض انه عندنا فد باثوي معين احنا قلنا انه الهايبوثالاموس secrete releasing hormone to control the secretion of the hormones from the pituitary gland anterior pituitary. إذا خلي نفرض إنه إحنا والتارجت جلاند هنا خلي نفرض إنه هي شنو الثايرويد جلاند. خلي نجي نشوف إنه مثلا الهايبوثالاموس حيسوي secretion المن حيسوي secretion للثايرويد releasing hormone. الثايرويد releasing hormone حيروح وين للانتيريور pituitary حيسوي stimulation للsecretion of what of thyroid stimulating hormone. thyroid stimulating hormone حينفرز من وين من البيتيوتري حيروح وين للتارجت endocrine gland اللي هو منو اللي هو الثايرويد. الثايرويد شنو حتفرز التي 4 والتي 3. اوكي صار secretion للتي 4 تي 3 زادوا in blood
صاروا elevated، فشي يصير حيروح هو نفس التي 3 شي يسوي feedback inhibition negative feedback either بالshort loop or either بالlong loop. بالshort loop هو حيأثر على من؟ على التي اس اتش، يقول له اوكي كافي، الجسم اكتفى من التي 3 والتي 4 بعد stop secretion. أو يأثر مباشرة على الهايبوثالاموس، يقولها أوكي كافي thyroid releasing hormone. أوكي، لذلك هذا يسموه short loop، إنه target gland مباشرة تأثر عليه من يسوي feedback inhibition للبيتوتري، أو long loop يسوي feedback inhibition للهايبوثالاموس. تمام. بالنسبة للدراجز احنا نعرف there are many drugs affect the neurotransmitters اللي هو الكاتيكولامين، دوبامين، سيروتونين، استالكولين وغيرها، وبالتالي لما يتأثرون النيوروترانسميترز حيأثرون على الهايبوثالاموس، ولما تتأثر الهايبوثالاموس حتأثر على البيتوتري، وهكذا. مثل شنو هالدراجز هاي؟ مثل النيوروليبيك دراجز. النيوروليبيك دراجز يعني anti psychotic drugs، والانتي psychotic drugs يعني anti dopamine. اوكي، يعني interfere with dopamine action. اوكي، يعني تشتغل عكس الدوبامين. dopamine increase growth hormone secretion، هي decrease growth hormone secretion. dopamine decrease prolactin secretion، لا هي تزيد البرولاكتين. بعد شنو؟ مثل البروموكريبتين اللي هو has dopamine like action. الليفودوبا اللي هو أصلا converted to dopamine يعني by metabolism. البروموكريبتين أصلا ينطوا للأكروميجالي patients، يسوي decreasing أو suppression يسوي للexcessive growth hormone secretion. أوكي، فإنه لكن بالnormal people هو يشتغل بالعكس. هسه ليش هالanomalous response هذا ما نعرف، يعني is unknown. اوكي، هسه نجي على evaluation of anterior pituitary function. طبعا interpretation of the result of pituitary hormones is difficult. ليش difficult؟ لأنه low plasma concentration of the pituitary hormones مو معناه إنه البيتوتري بهالشي، وبنفس الوقت normal concentrations of pituitary hormones مو معناها إنه البيتوتري ما بيهالشي، ممكن تكون distracted أو بيها tumor. شلون نتصرف احنا هنا؟ شلون نسوي interpretation؟ شلون نسوي diagnosis للبيتوتري disease؟ عندنا حلين. احنا نعرف انه البيتوتري hormones of pituitary regulate or control the secretion of other endocrine glands. فعندنا حلين، اما ننطي stimulator للبيتوتري hormone secretion، ونفحص نسوي تست، ناخذ يجي البيشنت نعطيه stimulator مثلا للجروث هرمون او للثايرويد stimulating hormone، ننطيه stimulator، ونيجي بعد مثلا دقائق او بعد ساعات نيجي ناخذ بلاد من عنده ونسوي نشيك الثايرويد stimulating hormone، نشوفه البيتوتري سوت ريسبونس، زيدت الثايرويد stimulating hormone لو لا. إذا زاد الثايرويد stimulating hormone معناها البيتوتري ما بيه شي، استجابت للستيميليتر. إذا لا ما زاد معناها أكو شي بالبيتوتري. وبالعكس ممكن إنه إحنا نشيك الموضوع من خلال إنه نفحص الثايرويد نفسها، يعني التي 4. شو نسوي؟ نجيب ثايروتروفين يعني thyroid stimulating hormone، نسوي له ننطيه للبيشنت، وبعد دقائق أو ساعات يعني حسب البروسيجر
ناخذ من عنده بلاد ونشيك التي4 ونشوف الثايرويد جلاند سوت ريسبونس لو لا. إذا سوت ريسبونس وعلت التي4 معناها الثايرويد ما بيه شي، لكن البيتوتري بيها شي، مدى تسوي ستيموليشن صح. وإذا ما استجابت وما علت التي4 معناها الثايرويد distracted والبيتوتري ما بيها شي. تمام. طبعا لما يطول فترة إنه ماكو stimulation للتارجت جلاند للإندوكراين جلاند، ممكن هي الإندوكراين جلاند يعني fail to secrete hormones properly، يعني after long period of يعني stimulation lack stimulation of from the pituitary. هذا كله تست بدائي، هذا كله تستات بدائية. الأضبط من عندها واللي هي more accurate إنه نسوي radiological imaging علما للثايرويد أو يعني لأي endocrine gland أو للبيتوتري، حتى يعني نقطع الشك باليقين. أوكي، هسه نجي على ال disorders of anterior pituitary hormone secretions. ال disorders هي نوعين، أما تكون excessive production يصير للهرمون أو يكون deficiency. ال excessive production عادة يكون related to single hormone، يعني يكون عندنا هرمون واحد is involved بهال excessive production، بينما deficiencies لا تكون multiple، يكون عندي deficiency بال TSH، عندي deficiency عفوا بال ACTH، عندي deficiency بال growth hormone وهكذا. إذا ال deficiencies تكون multiple، بينما ال excessive production يكون single. أوكي. طبعا وأكو pituitary tumors، لكن هاي ال pituitary tumors هي non secretory، والساينز مالتها يكون أكو ساينز بالعين بالهدك وغيرها. نجي على ال disorders اللي هي associated with primary abnormalities of anterior pituitary hormone secretion. عندنا ال growth hormone، لما يصير عندي excess production of growth hormone حيصير عندي either acromegaly in adults or gigantism in children. بينما لما يكون عندي deficiency بال growth hormone ايش حيصير؟ حيصير عندي short stature، قامة قصيرة. البرولاكتين لما يكون عندي excess حيكون عندي amenorrhea، يكون عندي amenorrhea اللي هو lack of the menstrual cycle in females، أو infertility in male or in female، أو يصير عندي galactorrhea يعني يصير عندي secretion of the breast fluid from the breast nipples، ويكون هو abnormal، فشي abnormal يعني هو مو milk يعني. أوكي. حتى ممكن الومن هاي ما تكون pregnant أو ما تكون عندها طفل أو ما يكون يعني أي شيء، وممكن يكون يصير عندها galactorrhea بسبب إنه البرولاكتين مالتها مرتفع. أوكي. أو osteopenia اللي هي الأوستيوبينيا يعني الهولمارك of osteoporosis، هشاشة عظام. الديفيشنسي مالت البرولاكتين حيكون عندي لاكتيشن فيلير، ماكو لاكتيشن. اوكي. بالنسبة للادرينوكورتيكوتروفيك هرمون اللي هو الكورتيكوتروفين، الاكسس مالته اكيد حيسوي لي كوشنج ديزيز. الديفيشنسي مالته حتسوي لي secondary adrenal hypofunction. يعني ليش سكندري؟ لأنه مو هي الأدرينال هي بيها مشكلة، وإنما الستيموليتر مالتها ماكو. أوكي. لأن الأدرينال تحتاج ستيموليتر اللي هو from pituitary gland ينفرز اللي هو ACTH حتى تشتغل، لذلك هو سكندري مو برايمري. فسكندري أدرينال hypofunction حيكون لما يكون عندي deficiency بال ACTH. بالنسبة للثايرويد stimulating hormone، طبعا الأكسس حيصير عندي هايبر ثايرويدزم. بالنسبة للديفيشنسي ايش حيصير عندي؟ حيصير عندي هم secondary hypothyroidism.
يعني مو الثايرويد gland is distracted وإنما الستيموليتر is deficient. اوكي، بالنسبة لللوتينايزنج هرمون الفوليكول ستيموليتنج هرمونز لما يكونون excess حيصير عندي precocious puberty يعني نضوج أو بلوغ مبكر. لما يكونون deficient حيصير عندي secondary hypogonadism يعني infertility. أوكي، نيجي ناخذ الجروث هرمون as example على الهرمونز اللي هي secreted from the anterior pituitary gland. الجروث هرمون هذا شنو؟ هو بابتايد أكيد أو يعني قلنا إحنا كل all the hormones that are secreted from the pituitary gland either peptide or glycoprotein. أوكي، فهو من وين ينفرز؟ من الأسيدوفيلز. أوكي، من anterior pituitary. شلون يصير له stimulation؟ يصير له stimulation من الهايبوثالاموس by منو؟ by a growth hormone releasing hormone اللي هو GHRH. أوكي، هو هذا GHRH secreted from the hypothalamus يروح ينزل للpituitary gland يسوي stimulation للsecretion of growth hormone. زين، هالجروث هرمون هذا السكريشن مالته is pulsatile. أوكي، يعني نبضي يعني بpulsation. يعني شنو؟ يعني هو مو دائما هيجي continuous secretion، لا، عبارة السكريشن مالته عبارة عن pulsation يعني occurs 7 to 8 times a day. شو وقت occurs؟ at exercise، بعد onset of deep sleep لما نكون نايم، يعني لما نكون نايمين نوم عميق، خصوصا لذلك يوصلون الأطفال يقولوا لهم ناموا مبكر يعني الساعة 8 الساعة 9 كونوا انتوا نايمين، لأن بهالوقت هذا ينفرز الجروث هرمون. اللي يلعبوا رياضة هواي عندهم جروث هرمون، لذلك دائما يصير عندهم muscle أو شي. In response to the falling plasma glucose concentration اللي هو after 1 hour after meal، يعني after about 1 hour after meal، يعني بعد ساعة تقريبا من الفود intake من الميل يبدي الجلوكوز ينخفض، لأن الإنسولين انفرز ودخله للسيلز. بالتالي لما ينخفض، هاي طبعا احنا حسب السايز مالت الميل مالتنا، يعني حسب الميل شقد الاماونت سوري مالت الميل مالتنا، لأنه مرات الكربوهيدرات اللي ناكلها مثلا بميل وحدة تكون عظيمة، فيعني هاي ما يحتاج لها ساعة، يحتاج لها أكثر حتى ينزل الجلوكوز. حتى لما ينزل الجلوكوز ينفرز منه الجروث هرمون. إذا هذني البولسز للصغير، يعني الأوقات اللي ينفرز بيها الجروث هرمون. بقية الأوقات هي يكون كلش low concentration الجروث هرمون أو undetectable يعني at all especially in children. يعني الجروث هرمون هذا قلنا إنه stimulated by growth hormone releasing hormone from the hypothalamus، وهمينه ممكن إنه يصير عنده inhibition inhibited by somatostatin اللي هو همينه يعتبر hypothalamic hormone. somatostatin اللي اسمه growth hormone releasing inhibiting hormones اللي هو somatostatin. طبعا السوماتوستاتين هو مو موجود فقط بالهايبوثالاموس وبالبرين، وإنما موجود مكانات ثانية من ضمنها الجاستروintestinal tract، من ضمنها البنكرياتيك islets especially الجاما cells. وطبعا السوماتوستاتين inhibits هو مو بس يسوي inhibition للجروث هرمون، وإنما يسوي inhibition for many gastrointestinal hormones. نيجي على الجروث هرمون secretion may be stimulated by منو؟ ممكن يصير له stimulation للجروث هرمون secretion. قلنا احنا البولسز هاي اللي تصير secretion
بالاكسرسايز بالديب سليب وافتر ميلز، يعني من ساعة لساعتين افتر ميل لما ينزل كلش الجلوكوز. بعد شنو يسوي له ستيميليشن حتى ينفرز؟ الستريس such as hypoglycaemia. اوكي جلوكاجون اكيد لما ماكو جلوكوز ينفرز جلوكاجون حتى يسوي لي جلايكوجينوليسيس. فيعني هو جلوكاجون يعني معناها انه low glucose. جلوكاجون معناها there is no insulin هيك. فهالشي يسوي له شنو stimulation. some amino acids اللي هي such as يعني arginine. بعد شنو عندنا drugs اللي هي مثل ليفودوبا والكلونيدين. تمام. زين هذول الستيمولاي هاي كلها، الستيمولاي اللي هو جمع ستيمولاس، الستيمولاي هاي كلها بشنو تفيدني؟ حتى أسوي assess علما للجروث هرمون secretory capacity. أوكي حتى أقدر سعة السكريشن مالت الجروث هرمون. يعني لأنه الجروث هرمون secretion ممكن يكون impaired in some مثلا obese patient, in hypothyroidism patient, in hypogonadism patient, in Cushing disease patients, in patient receiving large doses of steroids. ممكن إنه يكون secretion of growth hormone is impaired in هذول patients. فأني ممكن إنه أجي أسوي لهم stimulation للسكريشن. مثلا obese patient أقول له صوم حتى ممكن إنه شنو، ممكن إنه الجلوكاجون ينفرز عندك أو الإنسولين بعد ما ينفرز أو الجلوكوز ينصى كلش، بحيث ممكن يصير عندك هايبوغليسيميا. هاي كل هالشغلات تسوي لي stimulation للجروث هرمون سكريشن. ممكن أنطي دواء اللي هو الليفودوبا مثلا حتى يصير عندي stimulation للسكريشن of GH. الأكشنز of growth hormone احنا أكيد نعرف إنه المين أكشن of growth hormone هو promote growth أكيد طبعا، والأكشن مالته is mediated by insulin-like growth factors. أوكي اللي من ضمنها وأهمها الانسولين-like growth factor 1 اللي هو اسمه somatomedin C. أوكي اللي هو هذا secreted from many tissues و act locally، يعني موقعيا يشتغل بكل تشو يشتغل موقعيا. أوكي يعني do not travel in the blood circulation، يعني ما يروح من organ لorgan، وإنما secreted و act locally. أوكي زين other action هسه أوكي صار عرفنا إنه هو promote growth الجروث هرمون. other action of growth hormone شنو هي؟ الميتابوليزم أكيد. مثل شنو؟ مثل carbohydrate metabolism. طبعا أكيد حتكون affected by growth hormone. شلون يعني؟ الجروث هرمون شي يسوي؟ antagonizing للإنسولين mediated cell uptake of glucose. يعني شنو دا يسوي؟ دا يقلل السيل uptake of glucose اللي هو mediated by insulin. فبالتالي ايش حيصير عندي؟ حيصير عندي glucose intolerance. واني اكيد ما انسى انه الجروث هرمون هو يعتبر واحد من counter regulatory hormones، glucose counter regulatory hormones. تمام يعني يعني هو يزيد الجلوكوز، يسوي لي يعني promote أو stimulate glycogenolysis أو gluconeogenesis حتى يزيد الجلوكوز. أوكي بعد بالنسبة للميتابوليزم الفات ميتابوليزم شو يسوي بيه الجروث هرمون؟ طبعا stimulate lipolysis. الجروث هرمون stimulate lipolysis، ولما يصير lipolysis يعني حيزيد شنو؟ الفري فاتي أسيد in circulation. وطبعا لما يزيد الفري فاتي أسيد in circulation يعني there is no secretion of insulin. قاعدة لما أكو insulin in blood there is no fat burning.
لذلك شو يقولوا لهم مرات يريدون يسوون دايت ويريدون يضعفون، يعني يسوون weight losing، يقولوا لهم يعني بعد الأكل ساعتين سووا exercise. ليش؟ لأن بهالوقت هذا شنو حيصير إنه there is no insulin، فالفات burning حيكون كلش سهل. لذلك دائما الأطباء ينصحون بالintermittent fasting، الصيام المتقطع، يعني do not snack between meals، لا تاكلون بين الوجبات، يعني لا تاكلون حتى ورقة خس لا تاكلون. ليش؟ لأنه ولو التريجر، يعني ورقة الخس ايش قد تريد تسوي تريجر للإنسولين سكريشن؟ قليل كلش. لا تاكلون اللي بالنسبة للي يريد يسوي weight losing، لأنه لما ماكو إلا لما ماكو إنسولين بالبلاد يلا يبدي يشتغل الفات بيرنينج. أوكي، وبالعكس لما أكو free fatty acid in circulation there is no insulin secretion. تمام. بعد شي يسوي الجروث هرمون؟ enhances protein synthesis أكيد، وإلا شلون حيسوي growth؟ بس إيش وقت in conjunction with insulin. لذلك الأثليتس الرياضيين أو الجماعة اللي يريدون يسوون عضلات، يبنون عضلات، شو يسوون؟ ياخذون بروتين ويقللون الكربوهيدرات للمينيمم. ليش؟ لأنه الجروث هرمون يشتغل in conjunction، يعني لما ماكو انسولين يلا ينفرز الجروث هرمون، مادام اكو انسولين بالدم ماكو جروث هرمون سكريشن. تمام. فقللون الكربوهيدرات للمينيمم حتى ماكو انسولين، حتى ينفرز يصير سكريشن للجروث هرمون، ينفرز براحته. فلما يصير سكريشن للجروث هرمون هم اصلا ماخذين بروتين، حيصير شنو؟ حيصير بروتين بيلدينج، حيصير بروتين سينثيسيس، حيصير مصل. اوكي. طبعا هالشي مو معناه انه ماكو شغلات ثانية يعتمد عليه الجروث ايضا يعتمد على depends on other factors such as nutrition، تغذية T4 اللي هو طبعا الثايرويد gland أكيد هم control the metabolism process in human body. بعد شنو عندنا الجروث ممكن انه support ممكن يزيد spurt، يعني ممكن يزيد كلش during the puberty. ليش؟ بسبب الزيادة بالأندروجينز. هاي الفترة اللي هي فترة البلوغ تبدي الأندروجينز خصوصا الميل تبدي تزيد كلش، فيبدي الجروث يزيد وياها. نيجي هسه على الجروث هرمون excess. الجروث هرمون excess cause either gigantism or acromegaly. gigantism شو وقت تصير in childhood، تصير عند children، أما الأكروميجالي فتصير عند الادults. تمام. وإحنا نعرف ونرجع نقول إنه الجروث هرمون secreted from the acidophile cells in anterior pituitary. فممكن يكون excessive production of growth hormone سبب شنو؟ acidophile adenomas. أوكي. اللي هو الأسيدوفيل adenomas هذا شنو؟ ممكن يكون resulted from the hypothalamic stimulation، excessive hypothalamic stimulation. طبعا المالجنانت تومر ممكن تزيد لي الجروث هرمون او الجروث هرمون ريليزنج هرمون، لكن هالشي رير. اوكي. فالاكروميجالي والجايجانتزم closely related to the excessive production of growth hormone، واللي هي بدورها related to the acidophile adenomas. اوكي. او ممكن يكون عندي الاكروميجالي ممكن تكون واحدة من المانيفستيشنز اللي هي related to another case اللي هي multiple endocrine neoplasia اللي هي المن. اوكي. فهنا الclinical manifestation of growth hormone secretion depend على شنو؟
depend على whether the condition develops before or after شنو fusion of the bony epiphysis. يعني شنو؟ يعني هذا هو البون، هذا هو البون اللي هو اللونج بون. يعني تخيلوا العظم الفخذ اللي هو أكبر عظم موجود بالجسم. طبعا السيركولر يعني end هاي نهايات شنو اسمها؟ هاي نهايات اسمها epiphysis اللي هي منا لهنا، منا لهنا epiphysis. وهذا البون اللي هو المد يعني الوسطي، هذا شنو اسمه؟ diaphysis، اللي هو يسموه الشافت. هذا diaphysis. اكو فد شي يربط الابيفيسز الدايفيسز بالابيفيسز. هاي المنطقة اللي هي اسمها الميتافيسز. هاي المنطقة الميتافيسز. هاي المنطقة in children تبقى تنمو لحد ما يتوقف النمو. اوكي، اذا منا هاي المنطقة هي اللي تنمو، هي اللي تطول العظم لحد ما يتوقف النمو. شي يصير لما يتوقف النمو؟ يصير عندي فيوجن، يسموه فيوجن ان epiphysis. لما يصير فيوجن ان epiphysis خلاص توقف النمو. فالجروث هرمون هذا المانيفستيشن مالت الاكسسيف برودكشن اوف جروث هرمون شو وقت دا يصير؟ اذا within the childhood يعني in children، وهو بعد دا ينمو الطفل، ممكن طول الطفل يعبر يعني المترين، لأن هو في حالة النمو، في طور النمو، ودا يجي growth hormone excessive production فيطول العظم مالته، ممكن يوصل إلى طول مترين. أما إذا صار in adult يعني after fusion of epiphysis، بعد ما يوقف النمو، فلا هنا ما حيطول كل شيء يعني ما يوصل هيك، لكن حيصير أكو تضخم، أكو acromegaly يعني. لذلك الجايجانتزم تختلف عن الأكروميجالي. الجايجانتزم before fusion of epiphysis، بينما الأكروميجالي after the fusion of epiphysis. أوكي، زين. The features of acromegaly may include the following. شنو هي features of acromegaly؟ An increase in the bulk of the bone and soft tissues. يصير زيادة بالحجم بالسايز in hands in hearts in jaw tongue. خصوصا لما يزيد حجم الجو يعني الفك، حيصير أكيد عندي changes in the facial appearances. أوكي، فلكن هل increasing in size حيكون يعني الكروشنينج الخشونة حتكون gradual. أوكي، هاي الكروسنينج إذا ما سامعين بها قبل هاي الكلمة، يعني الخشونة. هاي الجرادوال كروسنينج حتكون هي السبب إنه تخلي هالفيتشرز هاي unnoticed for many years. يعني ممكن أبو اللي عنده أكروميجالي ما يحس بيها إلا لما نكون كلش واضحة. ليش؟ لأن الكورسنينج دا تكون gradual. بعد شنو غير الفيشيال appearance؟ الثايرويد جلاند ممكن يصير بيها enlargement، لكن ممكن تبقى إنه هي euthyroid، يعني there is no hypothyroidism and there is no hyperthyroidism. euthyroid تبقى بالرغم من إنه هي صاير بيها enlargement. طبعا هذا هو الشكل اللي تشوفون هنا الجو شلون، يعني الفك شلون كبير، أصلا الحجم مال الوجه كله يختلف يعني، والشكل الهاندز تكون كبيرة كلش همينة. بعد شنو عندي من ال other features ال other characters؟ إنه حيكون عندي excessive hair. بالنسبة للهايبر
hyperhidrosis يعني السويتنج، وال sebaceous glands يعني اللي هي تكون subcutaneous و secrete oil. هاي بالنسبة لهم للجماعة الأكروميجالي حتكون كمان يعني thank God. بالنسبة للmenstrual cycle أكيد حتكون بيها disturbances يعني in female. حيصير عنده impaired glucose tolerance بحيث إنه 25% of the patients develop symptomatic diabetes mellitus. لكن 75% البقية لا، إنه البنكرياس ينجح إنه يسوي secretion for enough insulin to overcome of the antagonistic effect of growth hormone. أوكي، فimpaired glucose tolerance هاي واحدة من الشغلات اللي ممكن يصير عند البيشنت الأكروميجالي patient. وبعد إذا استمر الجلاند distraction، لأن احنا قلنا هو سببه بالبداية هو أدينوما بالأسيدوفيل أدينومس، ممكن يتأثر كل البيتوتري الانتيريور بيتوتري، ممكن إنه ال ACTH ال LH ال FSH ال TSH هذول كلهم ممكن يكونون deficient بعدين، ما عدا البرولاكتين. البرولاكتين حيكون raised عادة بالأكروميجالي patient، يعني إذا عمروا بقوا فترة طويلة لأنهم يعني غالبا يموتون، يعني يوصلون في مرحلة من العمر ويموتون، أما بسبب إنه الهارت failure، إنه الهارت cannot pump enough blood، أو هو أصلا يصير enlargement للهارت، أو بسبب infection أو شيء. فإذا بقوا عمروا يعني مو يعمروا، يعني حتى بعمر يعني الأربعينات حيكون البرولاكتين مالتهم عالي عكس بقية الهرمونات، لأنه البرولاكتين الريسبونس مالته مختلفة. الريسبونس مالته اللي هي تجي عن طريق الهايبوثالاموس، الكنترولينج مالت of secretion عن طريق الهايبوثالاموس، واللي تتحكم الهايبوثالاموس من خلال طبعا releasing factors، ومن خلال أيضا neurotransmitters مثل الدوبامين. فإحنا عندنا الدوبامين يزيد الجروث هرمون، يزيد هذين الهرمونات كلها، ما عدا البرولاكتين يقلله. فلما أكو impairment بالهايبوثالاميك كنترول حيصير عندي بالنهاية شنو؟ increasing in secretion of prolactin، يعني hyperprolactinemia. أوكي، نيجي على growth hormone deficiency. In adults growth hormone deficiency طبعا associated with some clinical symptoms اللي من ضمنها tiredness. دائما اللي الجماعة اللي عندهم growth hormone deficiency يكونون tired، عندهم dyslipidemia مثلا، يكون ال incidence of cardiovascular disease تكون أعلى لما يكون أكو deficiency in growth hormone. emotional deprivation همينة ممكن يكون associated with the growth hormone deficiency. طبعا هنا emotional deprivation ما راح نقدر نميز بين ما راح نقدر نميز السبب مالته إنه شنو الكوز، هو deficiency in growth hormone secretion لو أكو other organic causes. بينما in children the growth hormone deficiency results in short stature، قامة قصيرة. طبعا هاي القامة القصيرة بعدين تبين، يعني at birth the weight of children يعني ال birth weight يكون normal، لكن after a while the rate of growth حيكون abnormal less than the normal. لكن احنا مو أي شخص أي طفل يجي هو short عنده short stature قامة قصيرة احنا هنقول عليه انه عنده growth hormone deficiency. لا، لازم نسوي excluding للother causes اللي منها nutrition، ممكن يكون عنده حساسية في يعني بالانتستين مالته، وكذا cause اكو ثاني. disorders of posterior pituitary hormone secretion. خلصنا كل ال disorders، يعني بعض ال disorders of يعني anterior pituitary hormone secretion. نيجي على posterior. طبعا posterior
hormone secretion disorders اللي هي related to it كلش rare من ضمنها يعني أو هي هاي الوحيدة تقريبا deficiency of ADH إن طبعا diabetes insipidus وهالشي ممكن يسوي لي بوليوريا وبالتالي حيصير عندي شنو؟ حيصير عندي هايبوناتريميا بسبب إنه الصوديوم will be lost with the water يعني in the absence of ADH hormone. ADH اللي هو stimulate or enhances the reabsorption of water from the collecting duct in the kidney. لما ماكو there is no appropriate reabsorption of water حيصير عندي polyuria يعني excessive amount of of water secretion يعني large volume of urine. تمام. هاي هي ال disorders اللي هي associated with the posterior pituitary hormones. نيجي على الهايبوبيتيتاريزم. الهايبوبيتيتاريزم يعني there is a deficiency in the pituitary secretions أو pituitary hormones. طبعا ال pituitary has a large أو a great أو a considerable functional reserve يعني مخزون وظيفي كبير. شنو معناه هذا؟ معناه إنه we will not notice the deficiency in the pituitary hormones unless there is a 70% of the gland has been destroyed يعني 70% من الجلاند حيخرب. يلا نبدي نلاحظ الديفيشنسي. ليش؟ لأنه اكو functional reserve كبير بهالبيتوتري جلاند هاي. ونوعين الهايبوبيتوتريزم هنا، أما يكون partial hypopituitarism اللي هو involve one hormone away from the other hormones، أو يكون pan hypopituitarism اللي هو حيكون multiple يعني more than one hormone ممكن يشمل all the pituitary hormones تكون hypo أو deficient. البان hypopituitarism إيش وقت نكون suspicious إنه هالشخص أو هالبيشنت عنده بان hypopituitarism. راح أوصف لكم فد picture معينة، وهالبيكتشر هي uncommon rare يعني فد patient مثلا عنده pituitary or brain tumor، وهالتومر هذا is diagnosed radiologically يعني أكيد عنده تومر مو suspected. أوكي، إذا تومر أول شي. ثاني شي عنده hypogonadism. ثالث شي عنده adrenocortical insufficiency. رابع شي عنده short stature يعني اللي هو related to growth hormone. and hypothyroidism يعني هاي البيكتشر اللي تتضمن كل هالهايبو هاي كل يعني هالdeficiencies is rare أكيد is rare. فهو هذا البيكتشر اللي هي تمثل البان hypopituitarism. طبعا أكيد إنه الهرمونات أو الهرمونز اللي هي تتأثر بداية ما يصير أكو distraction بالبيتوتري هي الجروث هرمون والجونادوتروفين. هذولا غالبا يتأثرون بالبداية، أما البقية ياخذون وقت، خصوصا الهرمونز of posterior pituitary gland ياخذون يعني the deficiency of them is rare. Consequences of pituitary hormone deficiencies progressive pituitary damage will be evidenced by شنو؟ by deficiencies of gonadotropins and growth hormone. gonadotropins اللي هي FSH و LH and GH. هذول ال 3 hormones
will be affected first. يعني حيصير بهم deficiency بالبداية لما تكون pituitary gland is distracted or is destroyed. بينما ال ACTH وال TSH remain normal يعني for يعني months or even years، ما راح يبين عليهم difference. تمام. فبعدين شنو اللي حيصير ك consequences لما يصير هال deficiencies؟ أول شي ال growth retardation in children. أكيد لما ال growth هرمون يقل حيصير عندي growth retardation. بس ال growth هرمون يقل لا TSH، لأنه ال growth له علاقة بال growth هرمون وعلاقة بالميتابوليزم اللي هو controlled by thyroid، ال thyroid controlled by TSH. بعد شو يصير عندي؟ إذن حيصير عندي secondary hypogonadism. الجونادوتروفين deficiency هتؤدي إلى secondary hypogonadism. secondary مو primary، لأن البرايمري لما يكون الكوز هي الجونادز نفسها، الكوز هي الجونادز نفسها، لكن هنا الكوز هي مو الجونادز وإنما هي شنو؟ هي الستيميليتر of gonads اللي هي منو؟ اللي هي الجونادوتروفينز. أوكي، فلما تكون deficient حيصير شنو عندي؟ حيصير عندي amenorrhea، lack of menstrual cycle in females. حيصير عندي infertility. حيصير عندي sexual حيصير عندي ال secondary sexual characteristic حتكون abnormal، يعني حتكون أو delayed to be apparent. حيصير عندي lose of axillary and pubic hair. حيصير عندي impotence or lose of libido. اوكي، هاي كلها البيوبرتي حتتأخر، البلوغ النضوج بصورة عامة بالنسبة للفيميل والميل حيتأخر. شنو حيصير بعد؟ شنو الأشياء اللي تصير؟ secondary adrenocortical hypofunction. هذا من وين جاي؟ جاي من deficiency of ACTH. طبعا in contrast to the primary form اللي هو Addison disease. primary form لما تكون primary form of adrenocortical hypofunction هو Addison، لأنه الادرينال cortex هي حتكون destroyed، هي حتكون disordered. بينما هنا لا، هنا secondary. ليش؟ لأنه الستيميليتر اللي هو ال ACTH هو اللي deficient. زين. Can we distinguish between the primary and secondary adrenocortical hypofunction؟ إيه نعم we can. شلون؟ إنه بالبرايمري فورم بالأديسون فورم ال ACTH حيكون elevated بالبلد، بالتالي ACTH is associated with hyperpigmentation لأنه هو يسوي activation للميلانوسايت، بالتالي حيصير عندي hyperpigmentation بالأديسون disease. بينما هنا بالسكندري there is no hyperpigmentation. بعد شنو؟ الأديسون disease usually is associated with sodium and water deficiency، ولما يكون عندي sodium deficiency يعني hyponatremia حيكون عندي بالمقابل hyperkalemia. هاي وين موجودة؟ بالبرايمري فورم اللي هو الأديسون، بينما بالسكندري ما موجود. ليش؟ لأنه بالبرايمري الألدوستيرون is involved as a cortex hormone adrenal cortex hormone، بينما بالسكندري فورم لا، aldosterone is not involved. ليش؟ لأنه ال ACTH do not affect aldosterone، هي affect الكورتيزول. طبعا احنا ما ننسى إنه الكورتيزول هو is needed for normal free water excretion، يعني حتى نحافظ على osmolality of the urine and osmolality of the blood. لذلك ال deficiency of cortisol إيش حيصير عندي؟ حيصير عندي ال water excretion is شنو؟ is less than the normal، so حيصير عندي delusional hyponatremia. تمام؟ يعني hypoosmolar blood حيصير عندي. زين. بعد شنو الكورتيزول؟
is important to maintenance of normal blood pressure أكيد. فإنه there is no يعني أو less than the normal cortisol أكيد حيصير عندي hypotension. والكورتيزول والجروث هرمون يعني ما أنسى إنه اثنيناتهم they both are glucose regulatory counter regulatory hormones. فالdeficiency in cortisol and growth hormone حيسوي عندي hypoglycemia. other consequence اللي ممكن إنه يصير للpituitary deficiency pituitary hormone deficiency هي secondary hypothyroidism TSH deficiency. هنا TSH أكيد will affect the thyroid gland and result in hypothyroidism. طبعا هنا ما راح يكون ممكن إنه نميز بين primary hypothyroidism و secondary hypothyroidism unless there is a topographic imaging مثلا أو radiological scanning. بعد شنو عندنا البرولاكتين deficiency هم يعتبر consequence للpituitary deficiency. إيش حيصير هنا؟ ممكن البرولاكتين deficiency هو أكيد associated with failure to lactate يعني there is no milk. خصوصا هو يصير after يعني postpartum after البirth أو ممكن يصير within birth يعني مثل ما موجود بشيهان syndrome. شيهان syndrome يعني during birth شي يصير عند المother يصير عندها hemorrhage severe hemorrhage فتفقد blood بالتالي الأكسجين اللي هو needed for the pituitary to work to function هيكون less than the normal. so واحدة من الشغلات اللي ممكن تصير بسبب الشيهان syndrome إنه يصير عندي prolactin deficiency. أوكي فهنا حيصير عندي lactation حيكون قليل. من الشغلات اللي هي ممكن إنه تصير بسبب الهايبوبيتيتريزم خصوصا عند الأديسون disease patients ممكن يكونون subjected to death يعني they may die in some cases خصوصا لما يكون إنه الكورتيزول يعني there is no adequate secretion for cortisol in response to stress. هذا الستريس هذا ممكن يكون surgery or infection or trauma أو حتى ممكن يكون hypoglycaemia أو حتى hypothermia. يعني يصير عنده يفقدون الحرارة مالت الجسم بحيث ما يقدر patient cannot maintain the temperature of the body. فهنا أنا ممكن يصير عندي death بالنسبة لهذا patient اللي هو عنده hypopituitarism. عندنا pituitary tumors. pituitary tumors depend يعني clinical presentation of pituitary tumors depend on two things. أول شي type of the cells وثاني شي size. A type of the cells طبعا اللي هي involved in the tumor وثاني شي size of the tumor. السايز ممكن يكون مايكرو وممكن يكون ماكرو. المايكرو هو less than يعني الصغير then less than 10 مليمتر. أما الماكرو الكبير فهو more than 10 مليمتر. بالنسبة للتايب إذا tumor occurs in the secretory cells فهالشي leads to production يعني excessive production of hormones. مثلا إذا tumor occurred in the lactotrophs حيصير عندي excessive production of prolactin. والبرولاكتين أكيد excess prolactin حيسوي لي infertility amenorrhea galactorrhea وهكذا. إذا صار التومر بالسوماتوتروفس حيصير عندي excessive production of growth hormone وبالتالي acromegaly and gigantism. إذا صار
corticotrophs فحيصير عندي excess of ACTH وحيصير عندي Cushing syndrome. زين، بالنسبة large pituitary tumors اللي هي الماكرو، هاي عادة تكون associated with visual disturbances. ليش؟ لأنه حتسوي pressure on the optic chiasma، أو ممكن تسوي لي headache. ليش؟ لأنه بسبب ال raised intracranial pressure. أو ممكن شو تسوي لي؟ تسوي لي deficiency in some or the hormones secreted from the pituitary. ليش يصير deficiency؟ لأنه حيصير أكو distraction. يعني لما يكون التومر مايكرو يسوي لي excessive production بالهرمون، لكن لما يكون كبير ماكرو حيسوي لي distraction بالسيلز وبالتالي بالجلاند، بالتالي حيسوي لي deficiency بالsecretions، deficiency بالهرمونز. أوكي، بينما أكو أنواع أخرى. There are other non-secreting tumors. يعني التومرز اللي هي occurs in non-secretory cells. هاي شلون؟ هاي تكون difficult to diagnose using biochemical tests. أوكي، هاي راجلها imaging أو scanning. أوكي، فلكن although الhyperprolactinemia considered as valuable biochemical marker of the presence of a pituitary tumor. يعني هو يدل الهايبربرولاكتينيميا هو عادة يدل على إنه indicate a pituitary tumor. البرولاكتين ممكن إنه يعتبر شنو؟ يعتبر biomarker. نيجي على شلون نسوي investigation of suspected hypopituitarism. طبعا laboratory should be always consulted before any diagnosis. حتى إنه أنا ليش دا أسوي تيست للبايوكيميكال parameters يعني للهرمونز حتى to assess which one is disordered. البيتوتري لو التارجت endocrine gland. فمثلا أنا دا أشيك دا أسوي investigation للجونادال axis كله. الجونادال axis يعني الجونادز ويا related pituitary hormones. فأني لازم أشيك شنو؟ لازم أشيك الجونادوتروفيز اللي هي LH وال FSH. لازم أشيك شنو الهرمونز مالت الجونادز بالنسبة للفيميل الإستروجين، وبالنسبة للميل التستوستيرون. وبالعكس إذا أنا داريد أشيك الثايرويد أكسس فلازم أجي أشيك التي 3 والتي 4 بالنسبة للثايرويد، ولازم أجي أشيك التي اس اتش بالنسبة للبيتوتري. حتى هيجي أقدر أني شنو confirm which gland is the cause in the deficiency. أما بالنسبة للبرولاكتين فإحنا قلنا هو يعتبر considered as valuable biomarker بالنسبة للبيتوتري tumor، وبالنسبة حتى نشيك if there is a pituitary stack involvement. أوكي، بالنسبة للأدرينال axis شنو أني ممكن أشيك؟ الكورتيزول at 9 o'clock يعني at 9 PM، لأن الكورتيزول بهالساعة حيكون واصل البيك مالته. وبنفس الوقت أشيك ال ACTH. أوكي، فأني بعد ما أخذت البلاد بعد ما شيكت مثلا فحاجي أني أشوف بالنسبة مثلا بالنسبة للثايرويد أكسس لو أجي أشوف مثلا T3 و T4 هذولا are low بينما TSH are high. فشنو أقول إذن الديسوردر موجود بالثايرويد لما يكون التارجت جلاند هرمون is low.
والتروفيك هرمون اللي هو من البيتوتري is raised، فيعني الكوز بالديفيشنسي هنا هو التارجت جلاند نفسها. بينما لما يكون they both are between low and normal، يعني الهرمون مالت البيتوتري والهرمون مالت التارجت جلاند اثنيناتهم between low and normal، شو أقول هنا الكوز هي البيتوتري. فهيجي أني شنو؟ هيجي أني حددت من هو السبب. لكن بالنهاية كل هذا يعني ما يلغي دور أهمية الCT والMRI. كل البيولوجيكال يعني تيستينج ما يلغي طبعا الCT والMRI، حيلغينا بالعكس الحاجة إلى ممكن في بعض الأحيان الحاجة إلى البايوكيميكال تيست، يعني الكمبيوترايزد توبوغرافي اللي هو الCT، والمagnetic resonance imaging اللي هو الMRI. هذا ممكن يسوي لي accurate diagnosis يعني بالنسبة للبيتوتري أو بالنسبة للتارجت جلاند. مرات في بعض الأحيان ولو هي rare ممكن إنه يكون مطلوب combined pituitary stimulation. يعني شنو هذا combined pituitary stimulation test؟ هذا ممكن ينطون انسولين or glucagon. طبعا الجلوكاجون حيسوي لي stimulation element للجروث هرمون plus thyroid releasing hormone اللي هو حيسوي لي stimulation element للثايرويد stimulating hormone plus gonadotropin releasing hormone اللي حيسوي لي stimulation element للgonadotropins، يعني ال LSH وال LH سوري وال FSH. فهنا يسموه combined pituitary stimulation test. لكن هذا ما يخلو من المخاطر، يعني خصوصا إنه هنا إحنا الهرمونات هي فد مسألة جدا حساسة، إنه بدنا نلعب بالهرمونات. يعني الهرمونات من يقول إنه حترجع تسوي بالانس لنفسها، يعني تاخذ وقت طويل حتى ترجع تصير نورمال. هاي أولا. ثانيا إنه إحنا بدنا نسوي ممكن بالتستات اللي هو نسوي triggering للهايبوغليسيميا by injection with insulin. يعني هي الهايبوغليسيميا يراد لها يعني شخص فيزيشيان وخبير حتى يكون يعني يم البيشنت، حتى إذا صار إنه أي تدهور بحالة يعني البيشنت ممكن إنه يتلاحقه. فهي الهايبوغليسيميا هي أصلا بوحدها فشي خطرة، فإنه هاي التستات هي لا تخلو من المخاطر. هنا عندنا فد example على ال stimulation test اللي هو glucagon stimulation test of the hypothalamus pituitary axis. هذا التست ممكن يكون useful in case إنه إحنا ما نقدر نسوي triggering للهايبوغليسيميا by injection of insulin. أوكي، فهنا التست إنه ننطي جلوكاجون للبيشنت حتى يصير عندي stimulation secretion of a growth hormone ولل ACTH. أوكي، لكن هذا فإذا صار له يعني إذا سوى البيتوتري سوت response للجلوكاجون وفعلا زيدت secretion of growth hormone or ACTH، معناها البيتوتري ما بيها شي سليمة، أو إنه الهايبوثالاموس ممكن هو اللي يكون يعني البي disorder. وإذا لا البيتوتري fail to respond to glucagon، فممكن يكون البيتوتري هي responsible، يعني هي اللي بيها disorder، الهايبوثالاموس ما بيشي. لكن هذا التست هو contraindicated يعني in many cases. يعني ممكن البيشنت اللي عنده adrenal failure هذا التست بالنسبة إلى prevented. الادرينال failure شلون نعرفه؟ لما يكون الكورتيزول عند هذا البيشنت at 9 AM اللي هو المفروض بيك واصل، هنا حيكون less than 100 nanomole per liter اللي هو قليل يعتبر. فهذولا عندهم يعني هذا البيشنت عنده adrenal failure، فاحنا هنا الجلوكاجون stimulation test حيكون contraindicated prevented بالنسبة له. بالنسبة للبيشنتس اللي هم عندهم hypothyroidism نفس الشيء.
هم راح يكون prevented لأنه وبالنسبة أيضا للبيشنتس اللي هم عندهم diabetes mellitus فما يصير نعطيهم جلوكاجون أكيد يعني. Finally وصلنا للتريتمنت of hypothyroidism. طبعا التريتمنت هنا will depend on the cause of the hypothyroidism. فممكن التريتمنت يكون عبارة عن surgery يعني ممكن يتضمن include surgical removal of a large adenoma for example يعني. أو ممكن إذا كان ال ACTH axis هو اللي impaired ممكن إنه نعطي للبيشنت glucocorticoids such as hydrocortisone. أو ممكن إذا كان البيشنت عنده hypothyroidism ممكن نعطي T4. هواية حاليا يعني الهايبوثايرويدزم صارت شي كلش common بالعراق فهواية نلقى patients ياخذون thyroxine T4 as replacement. ممكن إذا البيشنت عنده gonadotrophin deficiency ممكن ياخذ testosterone إذا هو male وإذا هي female ممكن تاخذ estrogen وهكذا. فيعني treatment depend on the cause. أني لهنا تقريبا خلصت المحاضرة مالت الهايبوثالاموس and pituitary gland. أتمنى يكون الشرح وافي وفاتكم هذا التسجيل وشكرا للأصغاء وإن شاء الله نلتقي بمحاضرات جاية.